صباح الخير عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله نلقاكم غاية. اليوم جيتكم في روتين تاني متنوع، درتها لكم ال deuxième jour تاع رمضان. بديناها هنايا بال flan، كما تعرفوا نديرو التحليات هما الاولى. هنا ما رانيش مكثره، درت غير يوطرو تاع حليب على خاطش déjà راه باقي لي من نهار الاول، يعني البارح هو اللي ما partagيتش معكم. هنا في يوطرو تاع حليب درت في هذه ال sachet، بصح ما عجبتنيش ال goût، ماشي ال goût حتى ال couleur تاعها شوية ناقص. المهم درنا في يوطرو تاع حليب نديرو 5 مغارف تاع flan. انا هنا ما زدتش السكر على خاطش اللي معايا ماهمش يبغوا ياكلوا السكر بزاف، يعني راهم منقصين. هنا كنت مغلياته وعاودت درت فيه العبر تاع ال flan وعاودت رديته تاني يغلي ونعمر الحبات تاوعي اللي انا باغي نديرهم. هذا هو، هنايا راكي تشوفي عمرتهم. وهنايا غادي نروحو نديرو الشامية. هنا غادي نديروها في moule الاسطوري. العبر تاني روعه ويجيك صغير، جربيها ما تندميش. هنا درت زوج كيسان سميد، سميد يكون هذاك الحرش، انا خدمت بال تاع ال sachet تاع ماما يكون خشين. وهنا درت كاس قل ربع تاع سكر. وهنايا فين نروحو نديرو الشربات. هنا ال sirop تاعها نديرو فيها كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ما، تجيك تشرب تاعها سوا سوا، يعني ما تزيدي فيها ما تنقصي فيها. نديرها تغلي في النار على 10 دقائق ونطفي عليها ونزيد عليها شوية ما زهر. نعاود نولي للسميد تاعنا كما راكي تشوفين، نخلطه مع السكر، نزيدو هذيك الرشه تاع الملح باش نعدل الذوق تاعها، ونزيدو فنجان تاع الزيت. ساعة راكي تشوفي العبر بهذا الفنجان تاع الصغير تاع القهوة كحلة. هنايا نعاود نبسس به هذاك السميد تاعنا. هذا العبر ديريه في moule الاسطوري، يعني هذاك الصغير. هنا بعد ما دخلت هذاك الزيت وخلطت شيرات، هنا راني قاطعه في الفيديو، يعني بسيه مليح. زدنا هنايا نص كاس تاع مازهر، راني ما درتش كاع الماء، درت غير المازهر فيها، تجيك معطره تجيك بنينه روعه، جربيها وما تندميش. هنايا ندخل هذاك المازهر في هذاك السميد تاعنا كيما راكي تشوفي. هيا لا نخلط هنا، ما تخافيش يتعجن parce que راني درت السميد هذاك الحرش. ما ديريش في ال moyen وما ديريش في الرطب باش هكا ما تجيكش معجنه وطيب لك غاية. دروك نجيبو ال moule تاعنا ندهنوه بالدهان اللي هي المارغرين، ونحطو السميد تاعنا اللي درناه مع الخليط تاعنا، ونبدا نسقم فيه كيما راكي تشوفي. دروك نديره على مستوى واحد، نشته كاع هكا، ومن بعد نجيب المغرف ونبدا نليسي فيه. والعملية راهي باينة قدامكم، راهي سهلة مهله، زعما ما تتطلب لا وقت لا والو. le temps هذا اللي راني دايرة فيه راني نوجد في الشامية تاعي، يعني ال sirop تاعي راهي طيب كيما راكي تشوفي فيه. دروك نليسيها، نديرها على مستوى واحد، ما تخليش جهة طالعه جهة مهوده. هنا ما تخافيش تجيك معجنه، ما تجيش على خاطش السميد كيما قلت لك راه حرش بزاف. يعني اللي وصلت حتى لهنا الشيرات ديروا لي j'aime و abonner في الفيديو. الشيرات هنايا ال maximum حبيباتي، parce que راني في الطيحه، ما شا غادي نقول لكم، مازالني راني معاقبة على اليوتيوب، يعني ما راش ي présentيني بزاف المشاهدين، يعني ما رانيش كيما كنت قبل. المهم هنايا نروحوا للوصفه تاعنا. هنايا راني قطعتها غير بالخدمي وما هوتش حتى لتحت، يعني درت les traits غير شوية شوية وزينتها. تديري اللوز ولا ديري ايتها تزيين بغيتيه. هنايا نروحوا للوصفه تاع البابا، يعني البابا لابد راني ما درتها لكمش في النهار الاول، هنا درتها في ال deuxième jour ثاني. درت الشربات هي الاولى اللي نسقي بها، درت فيها نص كاس مع نص كاس سكر مع كاس ماء ودرتهم يغلو. وهنايا نروحوا للوصفه تاع البابا تاني، تجي روعه وتجي هشيشه، تجي روعه بغي بحبه بيض. كيما كي تشوفي درت حبه بيض، 3 مغارف سكر، وندير رشه تاع الملح، ودرت la vanille، نخلط كل شيء مع بعض. هذه الوصفة ناجحة وتجي روعه وبنينه. هنا زدت معاها نص كاس تاع زيت مع نص كاس تاع حليب. الزيت هو الاول اللي تدخليه في البيض عادة باش تزيدي الزيت، باش تزيدي الحليب هكا. وزدت هنايا البشور تاع الليم، اذا ما عندكش الليم البشور تاعه ديري ال zeste تاني تاع البرتقاله تاع التشينا تاني مليحة. وهنايا زدت مغرف صغيرة تاع خميره الخبز، ونخلط كل شيء كما راكي تشوفي. ونعاود نروح نجيب الكاس تاع الفرينة. هنايا في هذه الوصفة فيها غير كاس تاع فرينه، نديره بالتدريج الشيرات. هنايا تبقى الفرينة على حسب الفرينة النوعية تاعها. هنايا الشيرات كيما راكم تشوفوا انا درتها بالتدريج، وين ما ندير شوية نبدا نخلط. هذه هي حتى نكمل المقدار تاعنا تاع كاس فرينه. ما تجي العجينة تاعنا ما تجي مطلوقه، ما تجي هي ثقيلة، تجي كيما تاع البسكوي، وتجي شابه، تجي مهاويه الشيرات، ما تجيش ناشفة، ما تجيش ثقيلة، تجي روعه. جربيها بهذه المقادير، وهذا المقادير تخرج لك 5 حبات، يعني في ال moule هذاك الصغير ما تخرج لكش بزاف. ما حنا تاني شتو ما نسحقوش بزاف. نعاود نولو هنا للشاميه تاعي بعد ما كنت ندير في البابا، هي كانت تطيب. هنايا وليت لها ونبدا نشرف فيها الشيرات. هنايا الغلطة تاعي اني ما درتش ال papier cuisson، يعني شوية غبني على خاطر شوية محلول هذاك ال plat تاعي، يعني متقوب هكا. حتى من بعدا ودرته في plat واحد اخر، وعاودت وليت نشرف فيها، يعني اللي يطيح نعاود نرده. هذه هي شيرات، نتوما الا تعرفوه ديروا ال papier cuisson. هنا بعد ما شربت الشامية تاعي عاودت وليت للبابا تاعي بعد ما خمرت الشيرات. هنا راني ما قلت لكمش، يعني كي ديري الوصفة تاعك تاع البابا من بعد كي عاودي تخليها تخمر، غطي عليها وخليها. المهم هنا عاودت وليت لها، راكم تشوفوا هنايا les moules صغار. هنا راه عندي غير زوج، يعني حتى من بعد نزيد نعاود نشري هذيك اللي عاود زدتها الثالثة، يعني كبيرة باش ما نضلش نقعد نقارع، يعني درتهم على ضربه واحدة. هنايا خرجت لي واحد كبير وثلاثة صغار، يعني اللي بغات دير الصغار دير 5. هذا هو العبر. نروحوا لل deuxième plat. درت طاجين جلبان مع القرناع اللي هي القرنون. هنا درت غير carcasse تاع الدجاج، كنت دايرة déjà كفته، راني قلعت هذاك الزدر رحيته، وخدرت شوية زيت وخليته يتقلى. الكفتة تاع الدجاج راني متبلتها، درت شوية كركم، شوية حرور، سكنجبير، ودرت هنايا حبه تاع بيض، شوية معدنوس، وديري تاني سنة تاع توم تاني تكوني مرابيتها باش تجيك ال goût تاع الكفتة تاعك تجي بنينه. شيرات ماشي مشروط يكون عندكم اللحم بزاف باش ديري اطباق متنوعة، اللي تبغي تنوع، اللي بغى يكون عندها غير البطاطا ودير بها اطباق واحدة اخرى. يعني شبه نقول لكم كيما راكم تشوفوا هنايا راه عندي نص صدر تاع دجاج، يعني ماش عندي صدر complet، هذا راني قلعت منه وراكم تشوفوا راني درت ال carcasse تاعه في المرقه باش تعطيني هذيك البنه باش المرقه تاعي ما تجيش صامطه. وعاودت وليت للكفته تاعي نعمر بها الجلبانات القرنونه تاعي، وانا نقول كيما راكم تشوفوا ماشي مشروط يقول لك غير بالقليل ودير الياسر، ماشي مشروط تاني تحطي الحومات واش حومات، ولا تقولي ما نطيبش على جال ما عنديش ولا. المهم فرحي وليداتك باللي عندك. كما راكي تشوفي انا ندير لك اطباق اقتصادية، يعني ما فيهاش مقادير بزاف. هذه هي، ديري بربع صدر ولا بنص صدر تاع دجاج على حساب افراد العائلة تاعك، وانتيا راكي درتي طبق متنوع ويجيك بنين روعه. جربيها هذا الطبق تاعنا يجي ولا اروع. هنايا راني درت القرنونه تاعي بعد ما غسلته ومسحته بالليم وهكا باش ما يكحلش. جبت الكفتة تاعي وبديت نعمر فيها. قبل لا نعمرها راني مسحتها بالفرينه باش الكفتة تاعي ما تخرجش من هذيك الحبة، ما تطيرش كما حنا نقولوا، تبقى لاصقه. هيا لا نبقى نلصق فيها كما راكي تشوفي. بعد ما درتهم les boulettes كي تشوفي وعمرت القرنون تاعي، نولوا الكيكوطه تاعنا. بعد ما قلينا هذيك البصله مع ديك ال carcasse، ندير مغرف تاع الطوماطيس تاع القوطي على حسب الكمية انت تاع المرقه والجلبان اللي باغي ديريها. نديرو فيها les épices، شوية ملح، شوية حرور، وشوية فلفله حمراء، وندير تاني نص عود تاع قرفه. ما تكثريش القرفه بزاف، هذه تعطيك غير goût خفيف. هنا نروحو نديرو جلبانه. جلبانه هنايا انا كنت منقيتها ودايرتها في ال congélateur، وحطيت القرناع تاعنا تاني يطيب مع الجلبانه، كلشي مع بعض. هذه هي باش كلشي يطيب لك في رحبه. كي تطفي عليها ما تضليش تخلطي وتعاودي وديري كل حاجة وحدها. وما تنسيش رشه تاع سكر، هذه بالنسبة اللي عندهم الجلبانه تكون شوية صامته. نعاود نولي هنايا البابا. شوفي البابا تاعنا كي تجي شابه وتجي روعه. ديريها تتشرب في ال sirop اللي صنعناه. شيرات ال sirop زيدي له فنجان تاع ما زهر باش تجيك بنينه. وهنا كل خطره ابدي تدوري فيها تقلبيها حتى اللي تتشرب لك كاع هذيك الشربات. شيرات ديريها شوية بكري باش هكا تشرب لك ما تبقالكش ناشفة. وهذاك الشربات راهي تجيك سواسوه مع 5 حبات. هنا نروحو للسوفلي تاع البطاطا. درت كمية تاع البطاطا، درتها كاريات ودرتها في الكسكاس وخليتها تفور بعد ما فارت بشوية تاع ملح. وهاي لا راني نطحن فيها، ودرت لها هنا les épices، شوية توم، شوية كمون، شوية حرور، وشوية زعفران لهذيك ال couleur اللي حنا نبغوها. انت عندك تتبيله واحدة اخرى ديري على حساب التتبيله اللي تبغيها. هنا راهي كلات لي واحد الربع حبات تاع بيض، يعني ما همش كبار بزاف هذوك البيضات، قادر ديري 3. واللي لازم تكون مطلوقه هذيك البطاطا، ما تكونش ناشفة. نروحوا لل vinaigrette. vinaigrette انا حتى اليوم عادة كاينه باش بديت نديرها حتى ال deuxième jour، تما راني retard. انا ما درتش تحضيرات تاع رمضان. المهم درت هنايا ربع كاس تاع ما مع ربع كاس تاع خل مع فص تاع توم مع نص كاس تاع زيت، ودرت تاني هنا ديري مغرف صغيرة ولا متوسطه تاع المايونيز، ديري مغرف موطارد، ديري مغرف صغيرة سكر، normalement هادو هما، وديري مغرف صغيرة تاع ملح، وتخلطي كلشي تميكسيه مع بعض. تبغي ديري رشه تاع حرور زيدي رشه تاع حرور، ما تنسيش هنايا شوية معدنوس. شوفي خلطيها غاية، ديري بال bras mixeur ميكسيها باش هكا ما تسيباريلكش من بعد كاين الماء مع هذاك الخل والمايونيز. شوفي تاعنا تجي تتبيله روعه، تجي شابه، جربيها وما تندميش حبيبتي. هنا راني نوجد في السلطة تاعي، سلطة على بالي كاع تعرفوا تخدموها. الروز والبابا كانوا واجدين من قبل، يعني كنت قالعتهم من نهار الاول. لازم نتعلموا نوفروا الوقت. نولوا للسوفلي تاعنا. هنايا راني حميت شوية زيت ونبدا نخدم بالمغرف كيما راكي تشوفي، نرفد بالمغرف وحده ونهود المغرف الزوجة. شوفي كي غادي نخدمها باش هكا تكون عندك الطريقة كيش غادي تخدميها. هيا لا راني شوية بعيدة على الكاميرا، المهم زعما normalement راهي في الصورة. هنايا راهي عزوجتي راهي تقول لي الحبة خلا حطيتيها شوية مخسره سقميها. المهم هيا لا راني سقمتها، درت لها خاطرها. هيا لا نبقى نحط فيها وتجي شابه. هذه تجي خفيفة، ما تجيش كيما المعقوده الشيرات، تجي روعه. راه قرب وقت المغرب، بديت ندريسي في الطباسه تاوعي اللي نحط فيهم. ها البابا تاعنا جات مشربه، جات شابه. وهنايا وليت للطبق تاني تاع الجلبان. لازم ما تكثريش الماء باش هكا ما يجيكش مميز، يعني ما يجيكش فيه la sauce بزاف وتجيك خفيفة هكا، ما تجيش عاقده. راهي تخونوني الالفاظ باش هكا نعبر لكم. المهم راكم فاهميني. هنا راني نحط في الطبسي تاعي بعد ما قليت البطاطا. لابد تكون بطاطا، اللي بغات تطيب البطاطا الداخل تي حره، تبغي ديريها morceaux يات مع هذاك الجلبانه ديريها. هنايا الجلبانه راني ما درتلهاش الكروطه، هدا وين راني نشوف فيها يا دراح راهي فاتت لي. المهم تبغي انتي ديري فيها الكروطه اللي هي الجزر، ديري فيها تاني تعطيها goût شباب، وتعطيها تاني تعطي الحلاوة في المرقه وفي الجلبانه. وهنا جينا لنهاية الفيديو الشيرات. هاي الطابله تاعي المتواضعة، كما قلت لك ماشي مشروط يكون عندك بزاف صوالح باش تنوعي. هادو هما الاطباق تاعنا، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. وصحة فطوركم وربي يتقبل منا ومنكم، والسلام.